والنهارده في ساندوتش الخميس هنعمل احلى كبده بانيه، وهنعملها بكراست كده مقرمش ومش هتفك تاني منك ابدا، وبطريقه اسهل من السهوله وطعمها يمي قوي. يلا بينا. هنجيب نص كيلو كبده متقطع شرايح رفيعه، وهنتبلها بملح وكمون وكزبره وفلفل اسود وبصل باودر، وبهارات كبده دي هتكون اختياري، وتوم مهروس، واربع معالق خل، ونص كوبايه ميه، وبيض، وعصير ليمونه. وكل ده هنقلبه مع بعض ونحط عليه الكبده وهنتبلها. نيجي بقى لصوص الطحينه زي بتاع المطاعم بالظبط، مش بيتبلوها ولا هنتبلها غير باربع حاجات بس: ملح وتوم باودر وميه وخل، بس كده. وهو ده صوص الطحينه زي بتاع المطاعم اللي بتقدم لنا الخطير اللي بيعجبنا قوي ده. ويلا بقى في باول هنقوم جايبين بقسماط مطحون ونحط عليه شويه دقيق، ونحط الكبده بتاعتي قطعه قطعه ونفضل نضغط عليها كويس قوي، وكده هي جاهزه للقلي. انا بحب احمر شويه فلفل كمان، بحب احطه كده مع الساندوتش، بيبقى طعمه خطير قوي. فلفل مع طماطم مخلله وطحينه، وايه بقى بدلع نفسنا يوم الخميس. ونيجي بقى للحظه الحاسمه. شايفين القرمشه؟ شايفين اللون الجولدن والمقرمشه؟ شايفين الكراست وهو بيقرمش وناشف ومش بيقع خالص عامل ازاي؟ وعشان دي كبده بانيه مش كبده رده، انا حبيت اعملها في ساندوتش فينو مش عيش بلدي. بس اقول لكم على سر، انا اصلا سواء بانيه او رده بحب انا اكلها قوي في العيش البلدي. ودي كانت خناقه الخميس مع عيلتي، عشان هم بيقولوا لي ان الكبده البانيه لازم تتاكل في الفينو مش في العيش البلدي. عايزاكم انتوا تحكموا ما بيننا وقولوا لي انا صح ولا هم اللي صح. وبألف هنا، وما تنسوش لو الفيديو عجبكم تعملوا لي لايك وشير. باي باي. شكلنا حلو قوي النهارده، والحلاوه زايده حته، الوقت الجاي